عسلامة البنات. اليوم باش حبيت نخدم لكم ان مكياج تري سامبل و en même temps تنجموا بيان سور تعملوه اذا تحبوا على حاجه شارجي. اليوم المكياج هذايا باش نحاول نعملو الكل بون باليت اللي هي الباليت نتاع لوفلي هذه. باش نحاول نعمل الكل بالباليت هذه خاطر ان فيت جربتها وحسيتها اللي فريمون عندها كل شيء في وسطها. دونك اليوم حبيت نعمل فيديو عليها. دونك الباليت هذه شفاه باش كنجمو تشوفوا لي كولور ياسر مزيانين. دونك انا جو اسيي ترافايي هو كله في المارون بريسك. انا جو اسيي ترافايي ان جولي مش سموكي مارون مي حاجه حسيلو مزيانه. دونك باش نجي ناخذ البانسو نتاعي هكا. هي بانسو خشينه شويه. ديجا الكولور اللي محطوط عليها هي الكولور نتاع الباليت اللي هذه خاطر ديما نستعمل فيها. دونك نجي ناخذ الكولور هذيك ونجي باش نخدم لو كرو. بيان سور عامله انتي سيرن في البوبيير نتاعي. واش كنت نجمو نشوفوا بالحق الكولور ياسر مزيانه. سي ان تري بون دوب لي باليت تو فيست. دونك نجي نعمل لا ميم شوز في عيني الاخرى. عندكم برشا تقولوا لي اعمل فيديو فيها وانت تتكلم، دونك راني باش نتكلم. دونك فوالا même si dépasser شويه من هوني c'est pas grave vraiment ديما l'étape هذه très très importante اما كلي ماهيش حاجه que tu vas rater. نجي ناخذ فار بوبيير اغمق شويه لا اللي هو perfect sense هذا باش ناخذ ان بانسو بلو بوينتو كيف هكا. وباش نجي نعمل لي في اللي حاسي بيه من هون. نكملوا الجو تابوت ونبدا ندخل الماتير في الكرو نتاعي. باغ كونط زاد جي رماركي حاجه اخرى في الباليت هذيا. ريحتها بنينه بالحق. ريحه لي فار اللي في وسطها ياسر محلاه. دونك فوالا اسكو سا دون كالعاده. نجي نكمل نخدم من الداخل. فوالا نجي نعمل لا ميم شوز دو لوت كوتي. دونك نجي نحط لي برودوي هكا لو فار بوبيير ونبدا بشويه نعمل في اللومبر نتاع الفار بوبيير. فوالا جيزيد با نخرج شويه الفار بوبيير باش عيني تظهر اكبر ان فيت. فوالا من بعد نعاود ناخذ البانسو هذيك اللي خديتها قبيله ونفس الفار اللي هو بريتي فليك ونجي جستومب مره اخرى الفار الغامق اللي استعملته. فوالا ensuite باش نجي ناخذ الفار بوبيير ميك مي شاي هذا en fait هذا ميك مي شاي اسمه. و كالعاده بنفس البانسو بيسكو بريسك فرد كولور ونجي انكور نغمق. لو ستيل دو ماكياج هذايا سي با ان ماكياج دو مش ماكياج نتاع كور مي سينو يطلع على الاخر للي في اللي عينيهم غامقين. ميم لي في اللي مات دو بو يعني قمحيه ولا ستيل هكا يطلع عليهم لي كولور هذوما بالحق. لا خليت بيان سور البوبيير نتاعي مفيها حتى شيء. ensuite باش نجي ناخذ بانسو كيف هكا جويد بالكدا و باش ناخذ لونتي سيرم نتاعي
نحط شويه فوق يدي هكا باش نجي نخدم ان فيت فوق عيني. نجي نعمل ميم شوز في العين هذي. ما نقربش برشا للنوار هذاك، للمارون بلوتو مارون فونسي. هوب نجي ناخذ بانسو هكا صغيره وناخذ لو فار بوبيير. بون هذا مش نقرا خاطر ما تقراش اسمه حاسيلو. هذا تلقاو في الباليت من لوطا، هو سي ان برونزي سمح لي. نجي ناخذ شويه وباش نجي نحطو على كل بيج باش نجي نحطو على كل انتيسيرم اللي حطيته. شوفوا اللي اللون متاعو يظهر ديريكتومون اقوى 10 مرات فاس لانتيسيرم. لا نجي نعمل exactement la même chose في عيني الاخرى. بيان سور جو تابوت باش الماتيير تكابش في اللونتيسيرم. هوب باهي انسيت نعاود نرجع ناخذ هذايا البانسو لا والبيرفكت سنس هذا باش نجي جو في faire en sorte انه اللون يولي هوموجين مع بعضه. ندخل شويه فك الدوري وكل شيء. نجي نعمل الايلاينر متاعي اللي هو كالعاده الماستر بريسايز اللي عملته اللي استعملته في الفيديو متاع الايلاينر. ودونك باش نجي نعمل اللين فوالا. ensuite باش نجي نعمل لو تان نتاعي دونك لو هيلثي ميكس دو بورجوا. فوالا دونك نجي ناخذ ليبونج. دونك نجي نحط شوية مش برشا. je n'ai pas besoin باش تحط برشا في وجهك en fait c'est très léger comme fond de teint. donc اذا انت ديجا تحب على حاجه كوفرونت ما تاخذش الهيلثي ميكس من الاول. دونك نجي fond de teint نتاعي باش نجي نحط لونتيسيرم نتاعي. انا نحط هكا شويه ونزيد هكا شويه لون خاطر يبيض على الاخر. j'adore ça c'est mon moment préféré لونتيسيرم. وقت اللي نعمل لونتيسيرم اكثر وقت نحبه بورتون ما عنديش برشا سيرم اما اكثر وقت نحبه هو وقت اللي نحط لونتيسيرم. باش نصلح فاس الايلاينر. فوالا
لا اذا باش تبدا تعمل هكا تاخذ ليبونش بتعمل هكا راه تخرج عليك ما عملت حتى شيء دونك يفو ميو ايفيتي. فوالا هذا البودرة اللي موجودة في الباليت باش نفيكسي بها وبالحق j'ai bien essayé قداش من مرة و ça fixe très très bien. C'est une très très bonne alternative لبرشا معناتها فريمون باليت كيما عرفت كي تجي ماشية بلاصة فواياج تقرا لبرا تقرا بعيد على داركم تو tu as pas besoin باش تهز برشا حاجات سي مانيفيك معناتها الحقيقة الباليت هذايا تنجم تخدم بها كيما وريتكم مكياج توا معناتها شارجي شوية غامق كيما تنجم تخدم بها حاجة سامبل على الاخر. دونك منحطش برشا بودر جوست عملت برشا في يتسمى كسوخت متاع البيكينغ عملت برشا في اللونتيسيرن باش يشد بالكدا. باش ناخذ البانسو برونزور نتاعي والبرونزور اللي موجود في الباليت هوا الباش متاع نارس ميكس là ou en forme de 8. Hop, de l'autre côté kiff kiff. Voilà, je نجي ناخذ لو بيرفكت سنس كالعادة و بالبانسو ونجي نعمل شوية من اللوطة. الفازة هذيا اذا عندكم عين صغيرة ولا حاجة تكبر العين مش نورمال. فوالا و توا باش نجي نعاود انكور اون فوا ناخذ الباليت الهايلايتر هذا ان فيت اللي موجود في الباليت ما نعرفش كان تشتراوه بالكدا مي سينو هو ياسر مزيان بالبانسو حتى الهايلايتر الي ابسولومون ماجيك ماش كان تشوفوا فيه انا بالحق عجبني على الاخر ما عرفتش كان تشوفوا فيه حطيلو. دونك الهايلايتر نحط شويه لهوني ولهوني داخل في عيني. je fais la même chose de l'autre côté وشويه هوني وشويه داخل في عيني. ما ننساش ندير شويه خشمي من القدام وفمي. بون لي في الفيديو قصت وانا نعمل لكم في وانا نكمل مي سينو راني عملت جوست جيمي دي فوسيل ان شاء الله كان معناتها كان نهار تحبوا نعمل لكم فيديو على كيفاش نعمل لي فوسيل كيفاش نركبهم. سي ايبر فاسيل معناتها بالحق ما تقلقش جمله. سينو لي فوسيل اللي ركبتهم سو سون دي فوسيل من عند اردل والكول سي لا كول ديو الترانسبارونت هي توالي ترانسبارونت وحطيت روج على ليفر نتاع اف ومزيان على الاخر ان فيت هو الكولور نتاعو il est très très joli و sinon voilà وان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو et puis voilà كان تحبوا اي حكايه قولوا لي en commentaire ولا sur Instagram نحط لكم ديجا مون كونت انستا وكان تحبوا معناتها تعرفوا اي حكايه ابروبو دي برودوي ولا حاجه. دايوغ لي برودوي هذو من عند كوسميتو نعرفش كي تعرفوا لو سيت. C'est un site très très professionnel, les produits الكل موجودين فيه, tout ce qui est maquillage, hygiène, tout ce qui est gel nettoyant, des marques pharmaceutiques, كل شيء موجود et c'est 100% garanti اللي هما ce sont هي الماركة الحقيقية و la livraison est très très rapide même pas نهارين قروان سوسة partout مش كان تونس وكل شيء. وانا بالحق ياسر je suis absolument contente من livraison من les produits من كل شيء وهاني ديجا خدمت لكم بيهم المكياج نتاع اليوم وان شاء الله تعجبكم الفيديو اي بي ما تنساوش باش تبارطاجيو برشا وان شاء الله ا تري بيانتو باي باي.